دعي عبادة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله تعالى تسعة وتسعين اسما من أحصاها دخل الجنة

الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المودع الوسيل الهكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ الحفيظ البكيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباب الشهيد الحق الرقيل القوي المتين العلي الحميد المحسن المبدئ المؤيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأهد السبد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر الطواب المنتكب العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقسط الجامع الغني المغني المال الدار النافع النور الحاد البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور